السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وان شاء الله الكل مرتاحين. شلون الجو وياكم؟ شلون الشتاء؟ والله احنا الجو برد مو طبيعي وثلوج، والحمد لله والشكر. اليوم سويت كيكة، حبيت اسوي صوص، يعني ازينها بصوص الشوكولا، فحبيت اسوي لكم الصوص وطريقة جدا سهلة. طبعا هي اكو اكثر من نوع من الصوص، بس هذا النوع جدا سهل وسريع وما يحتاج لا تعب ولا جهد، واظن المكونات ان شاء الله متوفرة بكل بيت. احتاج الى كوب من شوكولاتة الحبيبات او اي شوكولاتة متوفرة عندكم، يعني محلية او فاهية. انا طبعا هاي لانه مرة راح استخدم وياها من هاي الحبيبات. هذا ان شاء الله واضح يمكم. راح استخدم كوب من عنده، وراح استخدم علبة جيمر. طبعا هذا الجيمر محلى، انا عندي قشطة اي نوعية من الجيمر، هذا ابو 500 بالعراق موجود متوفر. راح اخلي له ملعقتين شكر حتى شوية تنطي شوية حلا، لانه الكاكاو عندي مر، بس اذا الكاكاو محلى ما يحتاج اي شكر ولا اي شيء. نبدي بطريقة العمل حبايب وياكم. اول شيء راح افرغ هاي الباكيت هنا باي جدر او اي شيء شنو موجود عندكم، افرغه قبل كله واخليه على الطباخ الى ان يحمى عندي. قبل لا يطبخ راح ارجع لكم حبايب. وهسه حبايب فرغت هذا الجيمر، وهذا كوب من الكاكاو او شوكولا او شو يسموه. راح اشغل النار، بسم الله، بهالشكل. اخليه عالي او ناصي ما يأثر، راح يبدي يذوب عندي. يذوب عندي، ابدي اضيف الكاكاو عليه واخلطه واطفيه مباشرة. شوفوا بلش يطبخ عندي الاطراف، لازم اجيب خشوكة واحركه شوي. هسه حبايب بعد ما صار عندي بهالشكل هذا، هسه صار عندي حامي كلش حار، مثل ما تشوفون ذاب عندي الجيمر. انا خليت الشكر طبعا حتى يذوب وياه، بس ما قدرت اصور بصراحة لانه ال stand ما يرهم على الطباخ. راح اضيف الكاكاو واطفي عنه النار وابدي احرك بيه الى ان يذوب حبايب. طفينا النار، نقدر ناخذه يعني عن النار، نخليه على الميز. عادي راح اخذه على الميز حتى اثبت الكاميرا على ال stand وارجع لكم حبايب. شوفوا حبايب صار عندي بهالشكل هذا الصوص. أنا أريده ثخين، إذا تريدوا أخف من هيك تقدرون تضيفوا له حليب، بس أنا هالمرة أريده ثخين، ما أريده يعني سايل حيل، وأريده يجمد عندي بسرعة. فهذا راح أظل يعني أحرك بيه بهالشكل إلى أن يصير عندي. شوفوا يعني إن شاء الله يكون واضح لكم، يعني فد شي لماعي حلو كأنه نوتيلا. وألف صحة وهنا علينا وعليكم حبايب. هسه راح أزين كيكة، وراح يعني أنزل فيديو الكيكة بعد فيديو الصوص، إن شاء الله تشوفون التزيين.